السلام عليكم. فيديو النهارده زي ما باين من العنوان هنتكلم عن تجميع بسعر 9000 جنيه، واحنا اهتمينا بشكل كبير بالتجميعات اللي سعرها قليل زي تجميعة ال 1000 جنيه وتجميعة ال 2000 جنيه لحد تجميعة ال 5000 جنيه. والفترة الجاية ان شاء الله هنركز على الأجهزة العالية والجديدة نسبيا، وبرضه هتكلم عن اللابات الجديدة لأن المعالجات بالجيل الجديد نزلت بقالها فترة وبقت منتشرة بشكل كبير في السوق. مش معنى كده ان التجميعات اللي بسعر قليل خلاص مش هنعملها تاني، هو انا اساسا تركيزي الاساسي والهدف اللي انا عملته علشان القناة هي التجميعات اللي سعرها قليل، بس كل التجميعات اللي سعرها اقل من 5000 جنيه موجودة على القناة من اقل من شهرين، يعني تقريبا الاسعار هي وما اتغيرش فيها حاجه، وهنحتاج نعمل تحديث للتجميعات كمان فتره لما الاسعار تتغير. عشان كده خلينا نتكلم عن التجميعات اللي سعرها عالي شويه الفتره دي، وهنبدا بتجميعه ال 9000 جنيه، والتجميعه دي تقدر تلعب عليها كل الالعاب الجديده. اي لعبه حرفيا حتى لو لعبه جديده وتقيله جدا على الجهاز زي لعبه وور زون مثلا هتقلل الاعدادات بس اللعبه هتشتغل فوق ال 70 فريم، والعاب زي فورتنايت وفالورانت سي اس جو هتشغلهم على اعلى اعدادات بفريمات كويسه جدا. ولو عايز مثلا تستخدم الجهاز عشان تخش مسابقه في اي لعبه فانت هتقلل الاعدادات على اقل حاجه عشان تاخد اعلى فريمات، ودوت اللي بيعمله كل اللاعبين المحترفين لما بيدخلوا مسابقات. وفي الحاله ديت لو قللت الاعدادات لاقل حاجه هتجيب فوق ال 144 في كل الالعاب اللي من النوعيه ديت بسهوله. وهعرض لك اداء الجهاز في الاخر وهتشوف بنفسك، وهسيب لك لينك برده في جهاز النهارده بالظبط، يعني حتى مش هتجيب الجهاز لوحده بعدها تدور على الكارت، انت هتكلم الشركه اللي هسيب لك اللينك بتاعها وهتقول لهم على التجميعه بالكارت، هم هيركبوا لك كل حاجه ويظبطوا لك التعريفات ويوصلوا لك الجهاز لحد باب البيت جاهز ان انت تشغل الالعاب اللي انت عايزها. وهقول لك برده الفرق بين الجهاز اللي هتجمعه بنفسك وبين الجهاز الجاهز. وانا ما رضيتش اخلي التجميعه بمعالج جيل قديم علشان سعرها غالي، يعني التجميعه هتبقى بمعالج جديد وبورد بتقبل التحديث مع كيسه ار جي بي وشكلها حلو وحركات وكده علشان تبقى ما خسرتش اي حاجه، اداء عظمه وشكل كويس. وخلي بالك ان ديت احسن تجميعه بسعر 9000 جنيه في الالعاب، يعني لو عايز تجيب تجميعه بنفس السعر هتجيب حاجه مثلا بمعالجات رايزن اي بي يو الجديده اللي هي 5600 و5700، واعمل لك مقارنات في الاخر برده بين معالجات رايزن اي بي يو وبين تجميعه النهارده. المقدمه كانت طويله شويه بس كان لازم تعريف بالجهاز، وخلينا نبدا بالقطع. بالنسبه لاول حاجه هو المعالج اي 3 10100 اف. المعالج بيجي ب 4 كورز و8 ثريدز، وسعر المعالج 1400 جنيه جديد، موجود بالسعر دوت في سيجما وفي اكتر من مكان. والمعالج بيجي بتردد 3.6 وبيوصل ل 4.3 وبسوكت ال جي اي 1200. بالنسبه لتاني قطعه وهي المذر بورد اتش 410 ام، سعرها 1400 جنيه جديده، برضه كويسه جدا بالنسبه لسعرها، ونظام توصيل الطاقه فيها مناسب للمعالج، واكيد السوكت بتاعها 1200 عشان ينفع للمعالج. بالنسبه لثالث حاجه وهي الرام 8 رام دي دي ار 4 بتردد 2600 سي ال 19، سعرها 500 جنيه جديد في سيجما. ورابع حاجه وهي الهارد، هو اختيار غريب شويه بس هوضح لك اكتر انا ليه اخترت الهارد دوت قدام شويه. هتجيب هارد 500 جيجا استيراد بسعر 200 جنيه، هتحط عليه الويندوز وكام لعبه انت محتاجها. واخر حاجتين عشان نتكلم في الكارت وهما الباور والكيس، هتجيب كيس وباور كومبو بسعر 1500 جنيه، وهعرض لك اكتر من صوره الكيس شكلها حلو وسعرها مناسب. يبقى كده التجميعه كلها من غير الكارت ب 5000 جنيه. ودي النقطه بقى اللي هتبقى الافضليه عن ان انت تجيب التجميعه جاهزه. يعني التجميعه اللي هعرضها لك دلوقتي من شركه المصريه تكنولوجي، الشركه عامله جهاز بنفس المواصفات بالظبط وسعرها نفس سعر التجميعه اللي احنا عملناها من غير الكارت. وكمان شويه هنتكلم عن الكارت وهعرض لك اسعار الكروت عن شركه المصريه تكنولوجي. والفلوس المناسبه اللي تقدر تجيب بيها الكيسه والباور هي 1500 جنيه عشان تبقى نفس سعر تجميعه المصريه تكنولوجي. بس اللي عايز اقوله لك في نقطه الافضليه ديت ان انت مثلا تقدر تجيب كيسه مستعمله بسعر 300 جنيه زي تايجر اي اكس 3 وتجيب لها باور 500 واط مستعمل بسعر 400 جنيه، يبقى كده الكيسه والباور ب 700 جنيه، وهيتفضل 800 جنيه من ال 1500 اللي انت مخصصهم للكيسه والباور. هتقدر تجيب بيهم مثلا هارد اس اس دي 120 جيجا ب 350 جنيه، وهارد 1 تيرا جديد ب 500 جنيه. او ممكن برضه ان انت تجيب الباور مع كيسه ار جي بي بس يكون سعرهم اقل من 1500 جنيه، يعني مثلا بسعر 1150، زي ان انت تجيب كيسه امبلي اي اس 01 ب 650 جنيه مع باور 500 واط يوز، ده هيبقى برضه في حدود 400 او 500 جنيه. وهيتفضل معاك 350 تقدر تجيب بيهم هارد اس اس دي جديد مع الهارد 500 جيجا اللي احنا قلنا عليه في البدايه، ويبقى معاك هارد اس اس دي تحط عليه الويندوز وبرامج المونتاج، وهارد 500 جيجا تحط عليه الالعاب والملفات اللي مش محتاجه سرعه في نقل البيانات. وخلي بالك ان موضوع الكيسه الار جي بي دوت ممكن يكون مهم بالنسبه لناس كتيره. لو واحد مثلا بيشتغل على الجهاز شكل الكيسه لما يبقى كويس وار جي بي كده ممكن يفتح نفسه ان هو يقعد على الجهاز ويخلص الشغل اللي وراه. فلو موضوع الار جي بي دوت مهم بالنسبه لك اشتري الكيسه اللي شكلها يعجبك، وتعديلات الهاردات دوت بيبقى سهل جدا. بعدين نخش بقى على التقيل وهو كارت الشاشه جي تي اكس 1060 3 جيجا. الكارت سعره 3500 ل 4000 جنيه، وفي المصريه تكنولوجيا الكارت بيتباع ب 4000 جنيه ب 3950 بالظبط، وال 50 جنيه الباقيه ديت ممكن تدفعها شحن عشان الجهاز يجي لك لحد عندك ويبقى الجهاز واقف عليك بالظبط ب 9000 جنيه. ونقطه افضليه ثانيه برده لو هتجمع الجهاز بنفسك ان انت مثلا ممكن تجيب الكارت من شخص عادي مش من شركه وتفاصل فيه مثلا وتجيبه ب 3500 جنيه، تبقى انت كده وفرت 500 جنيه بحالهم. ممكن تحطهم على المذر بورد وتطلع على المذر بورد اعلى زي الاتش 510، او تزود عليهم شويه وتطلع لمعالج اعلى اللي هو اي 5 10400 اف. وبالنسبه لاداء الجهاز هيتعرض لك اكتر من بنش مارك لاكتر من لعبه.
وده مش شفت اداء الجهاز اكتر من عظمه، وده احسن اداء في الالعاب هتاخده من جهاز ب 9000 جنيه. ولو قارنا الجهاز دوت باجهزه تانية بنفس السعر زي معالجات رايزن الجديده مثلا، هو انا ما لقيتش مقارنه مباشره بين كارت ال 1060 مع الكروت الداخليه لمعالجات الرايزن. هنعمل مقارنه الاول بين معالجات الرايزن وبين كارت ال 1050 تي اي، وزي ما انت شايف تفوق ال 1050 تي اي بفرق فريمات كويسه في لعبه اساسن كريد فالهالا. هنعمل مقارنه في نفس اللعبه بين كارت ال 1060 وال 1050 تي اي، وهنلاقي ان ال 1060 برضه بتتفوق بفرق كبير على ال 1050 تي اي، وكده نقدر نشوف الفرق بين ال 1060 وبين كروت الرايزن الداخليه. انا عارف ان هي لفه كبيره، بس علشان للاسف انا مش معايا القطع عشان اجربهم، فبحاول اجيب لك نتائج تكون حقيقيه على قد ما اقدر. وبس كده، ده كان فيديو تجميع 9000 جنيه، وهسيب لكم لينك البوست بتاع التجميع الجاهزه في الوصف وفي اول كومنت. واتمنى يكون الفيديو افادك وعجبك. سلام.